عالسلامة، شنو أحوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش تعديو معايا نهار كامل. Let's get started. قبل ما نبداو الفيديو جوست باش نفسر لكم الكونسيبت نتاع الفيديو، خاطر مش جوست باش تعديو معايا نهار وكهو. دونك الكونسيبت جاني لمخي على خاطر وقت اللي كنت نقرا بريبا نعرف روحي باش نولي انجينيور، مي ريالمون ما نعرفش شنو يعمل ان انجينيور. ديما كي نسال يقولوا لي trouver des solutions à des problèmes، مي شنو ما لي بروبليم باش يعدي نهار ولا انجينيور؟ اسكو نفس لي بروبليم ديما يتعاودوا؟ اسكو دي بروبليم اخرين؟ اسكو ما فما كاين الفولي هذايا نتاع لي بروبليم معناها لي بوغ كيما نقولوا؟ دونك قررت اليوم باش نوريكم كيفاش يعدي نهار ان انجينيور en informatique، شنو ما لي بروبليم اللي يتعرض لهم، شنو ما لي تاش اللي عنده. مي لازمكم تعرفوا اللي نهاراتي ماهمش كيف جمله، ونتصور هذه اي انجينيور يقول لكم نفس الحكايه، نهارات ما يشبهوش لبعضهم. دونك اليوم باش نوريكم اون جورني تيب، وبيتيتر نعاودوها مره اخرى جوست باش نعاونكم تعرفوا اذا كان تحبوا تعملوا ريكونفيرسيون للانفورماتيك ولا تعملوا توجيه توا وقت التوجيه وكل، ولا تعرفوا على شنو قادمين. بيان سور مانيش باش ندخل في لي ديتاي خاطر سي كونفيدونسيال، مي باش نحاول نحكي لكم شنو لي تاش، شنو ما الحاجات اللي يعملهم انا انجينيور. واذا كان عندكم اي كيسيون نيزيتي با حطوهم في الكومنتير. فوالا دونك توا قيت باش نمشي نخدم على روحي. الوغ باش نوريكم الاوتفيت اوف ذا داي. هذيك ديما نفلم عليكم ونقول لكم اوتفيت ودرا شنو في الانستغرام، اي الحقيقه المره. حاسيلو ما حضرتش روحي جمله للفيديو هذه على خاص سا ريان. نحب نوريكم معناها لا فري في. دونك سا سيغ ريان اللي كنمشي نماكيج وكل مش هكاك انا الصباح نقوم الحقيقه. دونك حبيت نوريكم فريمون لا فري في كيفاش، مش نزينها لكم وكل. فوالا دونك يلا توا باش نبدا نخدم. عندي برشا خدمه اليوم وعندي برشا دي ريونيون، دونك على هذيك اخترت النهار اليوم على خاطر عندي برشا حاجات سبيسيال شويه. باهي نجيو قدام السيتاب. فما تكون في لي كومونتير المره اللي فاتت قالوا لي ورينا السيتاب كل، دونك شنو نوريولكم باش تكونوا تضحكوا على الاخر. دونك عندي لي دو زيكرون هذوما ريتوهم معاش بكري حتى طرف كلافيي والسوري هذوما نتاعي. هذا الفرونت نوريكم الباك ترى. دونك البيسي نتاعي على خاطر صغير ياسر ما نجمش نخدم عليه، دونك برانشيتو على لي دو زيكرون هذوما. انا الحقيقه مساعدتني فاست لي دو زيكرون، مي زاده ياخذوا برشا بلاصه. فوالا ريتو الصباح بكري 9 درجين ديجا بديت نخدم على قوة جهدي. جاني انيمي نتاع دي انسيدون. نقول لكم دي انسيدون، نقصد دي انسيدون دو برود، معناها فما مشكل صار على البرود نتريتيه اون اورجونس. ديما اللي كان عندي اي حاجه لي انسيدون دو برود هما اللي اون بريوريتي، بو امبورط شكون نعمل، معناها نوقف ونمشي لي انسيدون دو برود. دونك هذيك باش نعمل توا باش ناناليزي نشوف لي لوغ اسكو فما دي زيرور ولا لا. بيان سور نعمل تيكي جيرا اسوسيي لكل انسيدون وحده، ونبدا نتريتي فيه ولي زانفورماسيون اللي نلقاهم في الاناليز نتاعي نحطها في تيكي جيرا باش كان صار مره اخرى باغ اكزومبل لي كوليغ نتاعي يلقاو تراس، ما يقعدوش يعاودوا يعملوا في الاناليز وكل يخسروا وقت. قعدت نقرا في لي دوكيومون لي سبيسيفيكاسيون اللي بعثوهم لنا لي زاركتيكت باش نفهم الاركيتكتور والكونسيبسيون وكل شيء. 10 عندي اون ريونيون معاهم، لازمني نقرا بالكدا لي دوكيومون باش كان عندي اون كيسيون نسالهم في وقت، خاطر عندنا الريونيون هذه ابدومادير معناها كل جمعه مش ديما. هذا زاد راهو فولي اخر ما نحكيوش عليه برشا. ان انجينيور ان انفورماتيك ولا ان ديفلوبور زاد عنده اون بارتي تيوريك اونتر غيمي. هذه هي الميزون بلاس نتاع بروجي جديد
ديما فيه البارتي هذه سكي كونسيبسيون واناليز وكل نحسها ياسر انتريسون. سينون نورمالمون احنا الديلي ا 10 ديما، مي فيكو عندي الغيونيون الاخرى اون ديكال بعد الغيونيون قد والا نسبقوا قبل اليوم ابارامون باش نديكاليوه من بعد، خاطر فريمون عبعثوا لنا برشا دي دوكيومون. حاسيلو لوبجيكتيف نتاع الفيديو اني نحببكم في الميتي نتاع الانجينيور انفورماتيك، مش اني نخوفكم ونقول لكم لا صعيب مي نحب نفسر لكم اللي راهو ما فهمنيش كاين لي بوغ وكهو نهار كل وانتي تابي وديفلوبي فما برشا حاجات اخرين اللي هما زاده تحفونين على الاخر يكسروا لك الريتم نتاع كل يوم تخدم في نفس الحاجه. هذيك انا اللي يعجبني في الميتي نتاعي فريمون. الايامات ما يشبهوش لبعضهم جمله. اليوم ها باش صورت لكم فيديو، كان نصور لكم غدوه معناها هو مش بعيد، مش نفس لي تاش جمله واحده. دونك فوالا ان شاء الله حاسينو نحببكم في الميتي نتاع انجينيور انفورماتيك. بيان سور نتوما زاده زيدوا فركسوا ما تركزوش كاين مع الفيديو هذه، خاطر راهو لي بوست الكل زاده ماهمش كيف بتات فما دي تاش نتريتيهم بوست اخر ما يعملهمش، والا العكس فما حاجات بوست اخر يعملهم انا في البوست نتاعي ما نعملهم. دونك نتوما زيدوا شوفوا عينكم ميزانكم. فوالا توا نص نهار ودارجين. دونك باش نعمل فطوري، باش نعمل سالاد دو بات و اسكالوب مشوي. فوالا
كوكو بتيت بوز باش نعمل كعبة كيوي جامب جوتي تاعي. هادو فيلي اللوز وينك يا تتاتي. نحب نحكي لكم على البارتي اللي هي برينسيبال نتاع الميتي نتاعنا اللي هي الديفلوبمون. كما تعرفوا في الديفلوبمون فما برشا دي لونغاج دو بروغراماسيون. انا في الباك اند نخدم برينسيبالمون دو جافا، سبرينغ ام في سي و سبرينغ بوت، وفي الفرونت الاكثريه دي فريم ورك ولا دي ليبراري جي اس. تو قاعدين نخدموا باللامبر جي اس بالانجولار، دونك قاعدين نعملوا في ميغراسيون. باهي تو نحب نفسر لكم كيفاش الديفلوبمون يصير. ابار انه فما برشا دي تكنولوجي، فما plusieurs approches de développement. Donc, أنا في milieu agile كما قلت لكم ونالترنيو بين كانبان و سكرام. دونك تو نعمل لكم فيديو نفسر لكم شنو الفرق بيناتهم. بالنسبة توا للسكرام وكل فما plusieurs approches زادا، ميم سي هي ميثودولوجي العباد الكل تستعمل فيها، مي فما كل انتربريز تادابتيها للبوزوان نتاعها. كان نحبوا نطبقوا الميثودولوجي سكرام بالصحيح، دونك عندك لي تيكي جيرا، كل واحد يختار شنو ما لي تيكي اللي يحب يعملهم. يعني مش فما ان ماناجر ولا فما ان شيف دو بروجي، هو يديستريبيو ويافيكتي كل عبد للتاش نتاعو. دونك احنا قاعدين نخدموا بالفاسون هذيا، يعني فما عنا اون ليست نتاع دي تيكي جيرا، كل واحد يختار اللي هي تيكي اللي يحب يخدمها تو سامبلومون. مي بيان سور نعملوا تيكي نحطوا مثلا نيفو ديفيكولتي، خاطر ما يجيش زاد عبد يختار كان لي نيفو ديفيكولتي سهلين على الاخر، دوكو تلقى في الاخر سبرينت عامل من 10 ل 17 والوغ كو عبد اخر عامل كان زوز ولا واحده. جينيرالمون نحاولوا نختاروا مثلا زوز سهلين وواحده صعيبه ولا زوز صعاب كهو ولا. دونك نحاولوا نكونوا زاده ايكيليبري وما نحاولوش برشا في تقسيم لي تاش وكل. فوالا دونك راني كل مره نشكركم هكا شويه نجي نحكي معاكم. اتو تالور نكمل باش نكمل ناناليزي لي فيشي نتاعي وكهو. بدلت السبوت ساعة نبدل، نجي نخدم الصالة نحس روحي نبدل هكا الجو ماك البيت وكل ساعة كي تبدا هكا عندي دي زيميل ولا جوست اناليز واخر في اخر النهار نبدل. ديجا توا 6 ودرج ومازالت عندي شويه خدمه، دونك نتصور باش نكمل بعد الوقت بالكدا اليوم. ديجا توا بعد الوقت، دونك بس باش نكمل بعد الوقت. فوالا دونك تو مزت كي كملت الخدمه سكرت البيسي حطيت يعمل في الميزاجور وباش نسكروا كيما تشوفوا توا 7 ودرج مزت كي كملت، معناها يمكن كملت 7 نورمالمون نكمل 6. هذه اليوم شنو صار. دونك نهار انجينيور اون انفورماتيك حبيت نوريكم شنو لي زاسبي اللي نتريتيهم، شنو الحاجات اللي نعملهم. كيما قلت لكم النهارات الكل مش كيف مي بيان سور اذا كان عندكم اي كيسيون نيزيتي با هكاك بتيتر نجم نعمل فيديو نجاوبكم على لي كيسيون نتاعكم، على خاطر نعرف اللي سي با ايفيدون. راهو انا من
انا في اي اورينتاسيون جيت باش نعملها نحسها صعيبه على الاخر، مهمه صعيبه على الاخر، خاطر سي ديسيزيف في تونس، سي ديسيزيف. ما لهنا ماهيش مشكله، تنجم من بعد تعمل ريكونفيرسيون وتلقى حظوظك معناها باش تدخل في دومين جديد حتى كان ما عندكش باك جراوند معناها في الحاجه هذيك. مي في تونس تحسنا مسمار في حيط، اللي مشى ما نعرفش انا انفورماتيك يقعد حياته كامله في الانفورماتيك، اللي مشى اسيورونس يقعد حياته كامله في الاسيورونس، ما ينجمش يبدل. دونك هذاك علاش مهم على الاخر انك تعرف تختار في الاورينتاسيون نتاعك شنو الحاجه اللي تحبها، شنو الحاجه اللي تميل لها. وكان عندي نصيحه انا نصحي لكم فريمون اختاروا حاجه انتم تحبوها. نعرف اللي لازم حاجه زياده مطلوبه بيان سور، خاطر زياده واحد ما قراش العوامل الكل باش يقعد في الدار وكل نعرف صعيب البطاله معناها صعيبه على الاخر. مي زيادة اعمل حاجه تحبها، على خاطر ريتك تمشي لحاجه ما تحبهاش راهو ماكش باش توسع بالك، وجينيرالمون باش تقعد تستاجل، خاصه في الانفورماتيك. في الانفورماتيك راهو اذا كانك ماكش مغروم صعيب ياسر تلقى بلاصتك، خاطر كيما تعرفوا الدومين مطلوب سي فري، مي زيد الدومين فيه برشا كونكورونس. دونك اذا كانك ماكش تفك في بلاصتك وماكش فريمون مغروم. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نتقابلوا في الفيديو الجاي. بالطبيعه كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك واعملوا لي سبسكرايب، هكا تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. وانا توا بقى لي كي نقول لكم تاو.